السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كتشوفوا اليوم كنتواجدوا هنا بهاد الزراعة تاع المشماش. المشماش الخير موجود تبارك الله عندهم كما كتشوفوا في القلاع هذا، يعني خاصو يتحايد، يجيبوا الكاجيطات وكيحيدوه وكيذبحوه للسوبر مارشيات ولا الاسواق نتاع الجملة. ما تسخاش كاع تخرج من هنا كما كتشوف. ها انت تبارك الله كما كتشوفوا، تبارك الله. ها انتم كما كتشوفوا كنتواجدوا هنا بهاد الزراعة تاع المشماش. المشماش الخير موجود تبارك الله عندهم كما كتشوفوا، والجودة هي تبارك الله وال qualité. ها انتم تبارك الله الخير كتير تبارك الله كما كتشوفوا. ها انتم الخيرات تاع المشماش تبارك الله. الناس اللي مهتمة اللي كتسول على المشماش ومهتمه بغرس المشماش نتاع هاد العام، الخير موجود كاين تبارك الله. وفي الاسواق يعني داير 15 14 درهم تسقط باش يسقطوه، يعني ثمن الجملة. كاين اللي يبيع ب10 8 دراهم 9 على حسب النوع ال qualité تاع المشماش. الناس اللي مهتمة بالمشماش، شوف الشجرة تبارك الله شحال والده الخيرات تبارك الله كما كتشوفوا. هانتوما كلشي واضح في الفيديو. ها تبارك الله، هانتوما الخيرات تبارك الله كما كتشوفوا الاشجار والنبات. هذا ورقان تاعو يعني باقي هي ما كما نقولوا هذا كيداوى، كيدي الدواء تاعو، كيدي l'engrais تاعو، كيدير المصاريف تاعو كما كتشوفوا. شوف الحب تبارك الله، يعني راه داخل الطياب، هو راه في القلاع هذا، يعني خاصو يتحايد، يجيبوا الكاجيطات وكيحيدوه وكيذبحوه للسوبر مارشيات ولا الاسواق نتاع الجملة كما كتشوفوا. ها انتم الشجرة في الوسط تبارك الله مفرعه بالولاده تبارك الله كما كتشوفوا. ها انتم تبارك الله خير تبارك الله. ها انتم الناس اللي مهتمة بالمشماش، هذا هو الخير نتاع هذا العام. ها انتم كما كتشوفوا، ها انتم تبارك الله كما كتشوفوا الاجواء نتاع تبارك الله، ويعطي واحد ال couleur تبارك الله. ما تسخاش كاع تخرج من هنا كما كتشوف. ها انت تبارك الله كما كتشوفوا، تبارك الله. ها انتم كما كتشوفوا، ها هو شجرة مفرعة كما قلت لكم بالولادة كما كتشوفوا تبارك الله.